أنا دائمًا بصراحة يعني وقت باعرّف عن حالي بتعبير إنه أنا كردي سوري. سوريا بالنسبة إلي بالفعل شغلة كبيرة، وقصص بالذاكرة، ذاكرتنا مليانة كسوريين بالحالات إنه أخذوا 21 سنة ما رجعوا، أخذوا 15 سنة ما رجعوا. هل من المعقول يصير في نفس الشيء؟ الاسم نظمي محمد، من منطقة عفرين، من قرية اسمها برمجة. اعتقلت ب 31/1/2007، أفرج عني ب 26/3/2011. التهمة الموجهة إلنا انتمائكم إلى جمعيات سرية غير مرخصة لمحاولة اقتطاع جزء من الأراضي السورية وإلحاقها بدولة أجنبية. يوم اللي اجى استلم بشار الأسد، توقعنا أنه يكون في نوع من الانفراج، كونه الشخصية عايش بأوروبا وممكن يكون متفتح أكثر من هيك، ويخلي هو هالمرحلة الماضية تنطوى بحالة من الحالات ويبلش بمرحلة جديدة يعطي أريحية للناس بحالة سياسية، بحالة اجتماعية، بحالة اقتصادية. لكن مع الأسف صارت الأمور بالعكس. فنحن بالنسبة لوضعنا ككردي تبين لنا أنه ولا أي نوع من الانفراج، وبالعكس الأمور عم بتزيد سوء. فموضوع المطالبة بالمواطنة اللي هدول تجردوا من جنسياتهم أنه يرجعوا لهم جنسيتهم، فما كان في أي تجاوب. فنحن كحزب يكيتي ب 2002 أخذنا قرار بالمظاهرات السلمية قدام مراكز حكومية لنبين للحكومة وللشعب السوري وللرأي العام أنه نحن عم نطالب في إلنا حقوق، عم نطالب فيها ومحقين بها الحقوق. قمعت المظاهرة بأساليب معروفة عندهم، يعني بينزل الأمن عندهم بشكل عشوائي وبيعتقل الناس. من بين الناس اللي اعتقلوا كان شخصيا قياديا اسمه واحد حسن صالح، والآخر أستاذ مروان عثمان، وفوتوهم لجوات مجلس الشعب وهدوهم، انتم هدوا هالناس وخليهم يفرقوا المظاهرة وتفضلوا سجلوا طلباتكم ومنوصلها للجهات المعنية اللي هي أعلى سلطة، يعني اللي عند رئيس بشار. فرجع أستاذ مروان وراحوا لعند وزير الداخلية واختفوا 2.5 سنين. اعتقلوا مجموعة بحدود شي 12 شخص كانوا من رفاقنا بالحزب. اجوا اعتقلوني من موقع عملي، انه المعلم بده اياك، بده يشرب معك، بدك اياك تشرب معه فنجان قهوه. وهي الفنجان القهوه اللي راحت معنا 4 سنين وشهرين لمجرد انتمائي للحزب ولمجرد انه انا شخص كردي. طلعت معهم بالسياره، رحنا على فرع المخابرات العسكريه بالسريان.
قعدوني بمكان، بعد 10 دقائق فوتوني لعند عميد كان بإيده تليفوني. قال لي شو معرفتك بزهيدة رشكيلو؟ قلت له زهيدة رشكيلو حلاقة نسائية وعلاقة العائلة فيها موجودة، رقمه معي، فبنعتز كثير أيامات بمناسبات نتصل فيها. قال يا أما تحكي الصراحة يا أما مباشرة نعمل ضبط. وعملوا إدبارة أنه أنا انتمائي لحزب يكيتي، وأنا قائد التنظيم بحلب، وأنت بدك تعطينا أسامي كل شي ناس اللي عم بيشتغلوا معك. الضرب كان على مثل ما بيقولوا بالعامية على أبو جنب، يعني كيف ما كان بده يضربك على وشك، على خدك، على رقبتك، أول ما بتوصل لعندهم على هدول لغرفة التحقيق. إنه أنا منتسب للحزب، ففي جهز الأمور قدامهم، لأنه كون معتقلين قدامي ناس كتار، فما قدرت أنكر منتسب. أعطينا أسامي أشخاص اللي كانوا معك، حددوا لي شخصين رايحين على السفارة الأمريكية والمعلومات كلها موجودة عندك، بدك تحكينا بالتفصيل شو صار وشو صار حكي بينهم وبين السفير، وإمتى راحوا وإمتى اجوا. أنا بالنسبة لي الموضوع هذا يوم اللي نكرته وحقيقة ما هي موجودة، يعني بالحقيقة ما هي موجودة ومفبركة. فقالوا لي أنت ما بدك تعترف، بس وقت منجيب مرتك لهون قدامك وما فيني أحكي أكثر من هيك شو حكوا، ساعتها بتعترف ولا لا؟ أنا هون بصراحة يعني لحظة ما حسيت بحالي، رديت عليهم بعنف بشكل لا شعوري، هيك بعنفوان طلعت معي. فهجم علي ضربني على تمي، كسر لي اسناني وبلش ينزل الدم من تمي. بالرغم ذلك ما سكتوا، ضربوا على راسي، على وشي، على خدي، على ظهري. بنط بوزن لا يقل عن 100 كيلو، بيطلع على ظهرك وبنطوت بالبوط اللي هو البوط لا يقل عن 10 كيلو. أنا بالنسبة إلي مثلا كانوا يسطحوني ويرفعوا رجلي وينزلوا فيه بالضرب على رجلي، بحيث أنه أصل لدرجة ما أشعر فيه. الأسلوب هذا النفسي اللي بيستخدموه مع المواطن ونقاط الضعف اللي عنده بقناعاته باعتقاداته. أنا عم بحكي للجماعة إنه هيك ساووا معي، هددوني إنه يجيبوا مرتي. قال يا أخ نظمي أنت هددوك يجيب مرتك، نحن جابوا أزواجنا وحطوه بغرفة اللي بجنبنا، وعم بيعملوا معهم حركات بحيث نحن نسمع أصواتهم. وأنا قاعد بهالفترة هي معقولة يعني هيك بلحظة وجيت وصلت لهون وغرفة لا فيني مد حالي بالعرض، لا فيني مد حالي بالطول، وعلى طول ركبي ببطني. طيب شو مساوين يعني بالتأكيد إنه لو ماني عامل شغلة كبيرة مستحيل أقع بهالحالة. وهالشغلة الكبيرة شو اللي عامل أنا لحد الآن موظف عند هالدولة وعم بخدم خدمة كلهم بيمدحوا فيه، المعلمين الإدارة كله بيمدحوا فيه إنه عم بقوم بأعمال بالفعل فوق طاقتي.
لأنه ابن البلد هذا وأنا بدي أشتغل بصدق وبإخلاص. بعد 10 أيام اجوا جهزوا حالكم، جهزنا حالنا، طلعنا وإي سيارة جاهزة، سيارة شحن مغلقة مثل البراد، فوتونا فيه وعلى الشام. وصلونا على الشام على فرع فلسطين، دخلونا على زنزانة، نحن 5 أشخاص. بعد شي 4-5-6 ساعات اجوا اخذونا حطونا بغرفة جماعية مساحتها بتسع شي 20 شخص ممكن، لكن دائما كان العدد من 55 لل 65. لمجرد ما يفتح الشراقة بده السجين ينزل بهادل فيك كسجناء. حتى هي البهادل انه انت ما فيك تتحملها، يعني شعورك انت كمواطن وهذا مواطن، انه انت ابن هالبلد وهو ابن هالبلد. طيب ما في شيء، ليش لحتى يجي يبهدل فيك بامك وباختك وبابوك وبعائلتك امر مو طبيعي. خلونا ل 21 يوم. 21 يوم نقلونا على فرع منطقة. بفرع المنطقة حطونا بزنزانة الله لا يروي لحدا، العفونة، ريحة نتنة، تواليت جوا، رطوبة، دنيا تلج، مي باردة ومي الشام بالأصل باردة، فبدك تتحمم إجباري بهالمي. أول ما وصلونا على فرع المنطقة، مجرد ما قعدونا ومطمشين فحطونا بحالة نفسية بصراحة أنا قلت لحالي نهايتنا، باعتبار إنه لأول مرة عم تحدث معي. عم يسمعوك صوت إنه في واحد عم يخنق الثاني، وهداك بصعوبة عم يطلع منه صوت، وهو اللي عم يخنقه عم يقول له أنت عميله لا، أنت عميل لإسرائيل وأجلك هلق. بعد فعل المنطقة بأسبوع توقعنا إنه ما صار شيء، يعني معناتها بيفرجوا عنا. وصلنا على مكان وإذ سجن سيدنا إياه على حسب ما كانوا واصفين إياها. جردونا من اللباس بالعري، فينا عاريين، وبلشوا فينا الضرب. 10 ضربات بعد منها ما بتحس بشيء، بيطلع كأنه حسيت بتحس إنه الدماغ طلع من راسك وما عاد ما بتحس بشيء. لحتى لفوتونا على غرفة زنزانة كمان بمتر وربع، متر ونص مربعة، ونحن 5 أشخاص. بهالغرفة خلونا 22 يوم بفوتوا الأكل بضوء ما في، بقصعة بفوتوا لك الأكل بحيث إنه إذا بدك تموت فيك تاكل يمكن. بكيت يوم اللي تذكرت أولادي إنه هلا شو ممكن يفكروا، شو ممكن يتصرفوا، شو ممكن يعملوا. لأول مرة يعني إنه الأب غاب من قدام عينهم وما بيعرفوا وين. سجن سيء الصيت طبعا معروف عنه، وإذا بده واحد يحكي عن سجن سيدنا إياه يعني ما بخرج عن سياقه التاريخي لموضوع السجون السورية.
كنا نسمع عن تدمر وفظاعة اللي كان عم تحدث بتدمر، فبلشت ناس تحكي عن السيدنايا أبشع من تدمر. نحن جينا على سجن سيدنايا، سمعنا بحادثة واحد بيقوم بيقتل واحد تاني لمجرد أنه متهمينه تهمة العمالة. بيقتلوا على بعد الصلاة الصبح، بيقتلوا على الخالص وبيضرب لواحد تاني بيعمل له شلل، ونحن رحنا هدول الحالات شفناهم بالسجن. والقاتل شفناه كان موجود بالسجن. فانه معقوله حدا بتغلط انت بكلمه وهو ما بيحكي لك وبعدين بيحملها بينه وبين نفسه وبيخطط وبيجي بيقتلك وبينهيك على الخالص. هلا سجن سيدنايا اغلبه كان للجماعات الاسلاميه، الجماعات الاسلاميه المتشدده. فيوم اللي كانوا يجيبوا الجماعات الثانيه العلمانيه او القضايا الديمقراطيه ويخلطوه مع هالناس هذول المتشددين، انا بقناعتي كانوا عم يأسسوا لهالحاله. وما احداث سجن سيدنايا بسنه 2008 اللي صارت فيها استعصاء وراحت فيها ضحايا كثير ووصلت لحاله انه سميت بالمجزره، كانت من نتائج هالخلط هذا. مجرد طلعونا من الزنزانه واخذونا على غرف جماعيه لاول وهله انه كل الناس متشددين اسلاميا، بشكل مبدئي صار بجواتنا خوف مو طبيعي. وهذا النظام اللي عم يأسس لها الحالة هي، النظام اللي عم يدفع لها الحالة هي، انه صرنا نخاف من هدول ونسينا النظام. لكن بصراحة كونه سوري يعني ما فيني انكره انه هذا ابن حما، هذا ابن حمص، هذا ابن الشام، هذا ابن حلب. هالناس هدول، طيب انا ابن حلب، معقول هالناس هدول وين كانوا؟ كيف كانوا يتصرفوا بالواقع؟ شلون لمجرد جينا لقيناهم بالسجن بالشكل هذا؟ ما بعرف، أنا كانت يخطر ببالنا غوانتنامو، كان يخطر ببالنا السجون السرية اللي كانت تحدث بأوروبا. كانت كنا بشعور إنه أصعب من هاي الحالة ما في، أصعب من هاي الحالة ما في. السجن جمعوا هالناس هدول لينهوك من الداخل، ما بتعود تصفى انت اللي كنت معروف برا، ينهوك ينهي خالص من الداخل. الزيارة اجت مرتي ومع البنات وابني صغير. البنات أنا ما عرفتهم، بنات ما عرفتهم. ابني صغير فوته معي، ترجيته لترجي للمساعد بس إني هيك بدي بوسه، فسحبته من الطاقة وبوسته وصار يسحبه مني وأخذ ورد رجعه لبرا. أنا بس هيك حبيته إنه يجي أحضنه شوية. فتحوا بالزيارات كمان مؤقتة، بهي الفترة اجت زهيدة مع أهلي على السجن، فعم يقول لي أخي إنه هي زهيدة. أنا بصراحة ما عرفتها، كانت مغيرة لباسها، يعني إنه هي سبور ولابسة ملاية ولابسة كذا. عانت لي كثير إنه رفيقتي معي بالحزب، وكنا نشتغل سوا ونناضل سوا، وخاطرت واجت على السجن لتزورني زيارة تعطيني نوع من الأمان، نوع من الرياحة، يعني إنه حتى كحزب نحن موجودين معك ونحن
عايشين معك. بعد 3 سنوات ونص بلشوا المحاكمات. يعني قاضي محكمة أمن الدولة العليا في سوريا كان يحكى عنه مو أقل من 32 سنة بنفس الموقع، فايز النوري. فأخذ الورقة وحتى قراءته ركيكة، يعني مو واضحة. باسم الشعب العربي السوري حكمت محكمة الأمن الدولي العليا عليكم بالسجن لأسباب انتمائكم إلى جمعية سرية غير مرخصة لمحاولة اقتطاع جزء من الأراضي السورية وإلحاقها بدولة أجنبية. أنا هون بصراحة ما تمالكت أعصابي، رفعت إيدي قلت له من بعد إذنك. قال لي تفضل. قلت له الشق الأول من التهمة أنا معك، كل الأكراد منتمين لأحزاب اللي عم تقول عنهم جمعيات، حتى الجنين ببطن أمه منتمي. لكن الشق الثاني هي مو من ذهنيتنا ولا منفكر فيها، ولا مجموع كل الأحزاب الكردية. إذا بتجيب وثيقة من الوثائق بتثبت هالشيء هذا، أنا بقبل إني أتقبل معك حتى حكم الإعدام. ما في هالشيء هذا. فحط إيده هيك على دماغه وقال هي من دستوركم. قلت له على حلمي وعلى خيالي بتحكمني 5 سنين؟ كنا قاعدين وعم نسمع على الأخبار اللي عم تحدث برا بتونس وبليبيا وبمصر. طبعا هون نحن عنا بين بعضنا كنا نحتضن بعضنا وخلاص، يعني انه اكيد بدها تصير حالة عنا بسوريا وبدنا نخلص من هالمجرم هذا بصراحة. يعني بتبلش من المدن السورية هلا بدرعا ووصل تحمص وممكن يعني اذا بلش الشارع السوري الاكراد بيشاركوا، وانا بصراحة مقتنع كان بيشاركوا. يعني بعد اسبوع اجوا حضروا حالكم، جابوا هالسيارات ونزلونا ووزعونا على الافرع، وكل واحد من فرعه بيجي معلم الفرع بيلقي خطابه الوطني اللي بده على اساس انه انت ابن الوطن ومثل الاب والابن. فمن هالكلام هيك المنمق وطالعونا. فاجا عنصر مخابرات هيك شال البرداية من الباص اللي نحن موجودين فيه وبدها تمشي الباص. قال يفتح ريشكم لك على هالمنحة اللي أعطاكم إياها، كلمة حلوة للرئيس بشار ما طلعت منكم، احكوها. فهيك زورناه وحمل حالهم مشي ونحن مشينا. إلنا ذكريات حلوة يعني مع الأستاذ مشعل تمو وأنسي زهيدة. حتى كان في نوع كنا عم نلوم بعضنا. قلت له لأستاذ مشعل إنه أنت يا أستاذ مشعل عم تخرج من إطار الحركة، فأنا بظن إنه راح يكون خطر عليك الحالة هي. وبصراحة الحالة ما طولت كتير. أنا كنت قاعد عم بتسمع للأخبار، وإذ خبر مقتل مشعل تمو ومعها زهيدة رشكيلة. قلت لهم روحوا لها أستاذ مشعل. كان عندي أمل أنه ممكن
يضبط الحالة الكردية اللي أنا اعتبرته في بداية الأحداث أنه رقم صعب وسلطة بده يحيده بأي شكل من الأشكال، لكن مشعل بيخليه بيعطيه دفع للحالة الكردية. لا أنه نحن مفروض نوقف مع الشعب السوري ومع الحالة السورية، ولذلك أخذوا قرار اغتياله وينهوا على الخالص. أنا ذهنيتي بصراحة بعيدة عن شيء اسمه انتقام. يعني العدالة بين البشر وبين هالناس، بين هالعالم، بين هالمجتمع، فأكيد بيأسس لحالة مريحة جدا. أحلم أن أرى سوريا يحكم نظام ديمقراطي، نظام علماني ديمقراطي. أنا بأملي دائما أني أحقق شيء لشعبي، لقوميتي، ما يصير فيهم مثل ما صار فيهم بظل هالنظام، في ظل هالنظام هذا. ساعات اللي بدهم بيجردوه من الجنسية، ساعات اللي بدهم بيقلعوهم من المكان اللي هن عايشين فيها جدا عن أب. الحالة الكردية مو حالة دخيلة اللي هن عم يصفوها.